سارة حكتني قبل شوي وقالت لي إنه جاي لهون ومع أمك. أمي؟ إيه هلا بس تظهري من عند قاضي التحقيق بتشوفيهم. بس جيت كرمال قلت بجي بخبرك هيك شغلة بتبسطك. شو؟ اليوم يمكن تظهري على البيت. اليوم؟ كيف؟ ليش؟ بعدين بخبرك ليش. هلا المهم اسمعيني منيح. بتفوتي عند قاضي التحقيق وبتحكي الحقيقة مثل ما هي، بس الحقيقة لا زيادة ولا نقصان. ايه بعرف، أنا أصلاً كنت رح أعمل هيك، رح أحكي الحقيقة. مش عم تعمل هون؟ قصدي بالصدفة جيت لهون؟ لا أنا ماني بالصدفة، وأصلاً ما التقينا بالصدفة. بالإذن سيدنا، بلغونا بدو دانيا سعد على التحقيق. لحظة، مثل ما قلت لك بتفوتي عند القاضي وبتحكي الحقيقة مثل ما هي، ماشي؟ ما تخافي أنا هون. ما تفل ما تفل، خليك انطرني. أنا هون، ما تخافي.